الله والصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سفي المذنبين الصلاة والسلام عليك يا قاسم رزق الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين صلى الله تعالى عليه وسلم الحمد لله الحمد لله الذي لم يزل سامعا قديرا حيا قيما سميعا بصيرا والصلاة والسلام على رسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا